السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا deuxième chapitre concernant le module ديال le droit commercial et des sociétés اللي هو العنوان ديالو les actes de commerce، يعني الشابيتر الثاني les actes de commerce. وقبل ما نبداو ليكسبليكاسيون ديال هذا لو شابيتر كنتمنى منكم ديروا لنا ابوني وديروا لنا جيم وتبارطاجيو الفيديو بيناتكم، يعني الناس اللي عندهم ايكونومي اس 4 تبارطاجيو معاهم باش حتى هما يستافدوا من ليكسبليكاسيون الا عجبتكم طبعا. المهم دابا غنحاولوا نبداو. اول حاجه شنو هما لي زاكت دو كوميرس؟ Qu'est-ce que ça veut dire les actes de commerce? Les actes de commerce sont des actes accomplis par les commerçants dans l'exercice de leur commerce. Il y a 4 catégories des actes de commerce. Les actes de commerce هما واحد الأنشطة اللي كيديرهم لو كوميرسون في خلال l'exercice de leur commerce، يعني أي نشاط كيديرو لو كوميرسون تاجر، اي حاجه كيديرها لو كوميرسون كتعتبر اكت دو كوميرس. بالحق هاد لي زاكت دو كوميرس سون انكادري جوريديكمون، يعني في القانون عندنا دي زاكت، يعني بعض الانشطه اللي كتعتبروا اكت كوميرسيال ودوطخ اكت اللي ما كتعتبروش اكت دو كوميرس. المهم على حساب وعندنا 4 كاتيجوري ديال لي زاكت دو كوميرس، يعني 4 الانواع ديال الانشطه التجاريه. عندنا لي زاكت دو كوميرس باغ ناتور، يعني باغ ناتور كيكونوا اكت دو كوميرس، يعني بالطبيعه ديالهم كيكونوا اكت دو كوميرس. كاينه لي زاكت دو كوميرس باغ فورم، يعني غير لا فورم ديال ديك لاكت دو كوميرس، ديك لا فورم ديال ديك لاكتيفيتي كتبين بانها اكت دو كوميرس. كاينه لاكت دو كوميرس باغ اكسسوار، لي زاكت دو كوميرس باغ اكسسوار، يعني لي زاكت دو كوميرس اللي كتكون ملحقه، يعني كيديرها لو كوميرسون ماشي هي لاكتيفيتي برينسيبال ديالو. ومن بعد اخر فورم هي لي زاكت دو كوميرس ميكس اللي كيكونوا يعني ابريد، يعني كيكونوا مختلطين. الاكت دو كوميرس ميكس كيكون فيه اون بارتي سيفيل و اون بارتي كوميرسيال. المهم هادشي غنشوفوه بلي ديتاي حاجه بحاجه. اول حاجه غنبداو بلي زاكت دو كوميرس باغ ناتور. المهم الحاجه اللي خصكم تعقلوا عليها هما انه لي زاكت دو كوميرس هما لي زاكت براتيكي باغ لو كوميرسون، وانه كاين 4 الكاتيجوري ديال لي زاكت دو كوميرس باغ ناتور باغ فورم باغ اكسسوار اي ميكست. اول حاجه كما قلنا باغ ناتور. Les actes de commerce par nature هما les actes énumérés dans l'article 6 et 7 du code de commerce. يعني إلا مشينا لو كود دو كوميرس اللي هو القانون التجاري غنلقاو في l'article 6 et 7 les actes de commerce par nature كاملين. يعني اي acte de commerce اللي بالطبيعه ديالو يعني في القانون كتعتبر activité commerciale كيكون في l'article 6 et 7 du code de commerce. المهم انا هنا حاولت انني يعني نختصرهم في 10 ديال لي زاكت اللي هما كيريزوميو داكشي كامل. ces actes ne devront commerciaux que s'ils sont répétés, renouvelés et coordonnés entre eux. يعني هاد لي زاكت دو كوميرس هادو اللي غنقول لكم دابا كتعتبروا اكتيفيتي كوميرسيال، يعني كتعتبروا انشطه تجاريه، مي اذا كان الشخص اولا هذاك التاجر كيديرهم دون مانيير رونوفلي اي كوردوني، يعني كيديرهم باغ ريبيتيسيون، يعني هذيك لابيتود ديالو كيديرهم دائما، ماشي كيديرهم مثلا مره في العام اولا مره في 2 مرات في العام، لا خصو يكون هذاك لاكتيفيتي ديالو، هذاك الشيء اللي كيدير، يعني هذيك الخدمه ديالو. مهم اول حاجه كاينه لاشا دو موبل كوربوريل او انكوربوريل بحال لي مارك لو بروفي لي تيتر لي فون دو كوميرس اون فيو دو لي ريفون او دو لي لوي، يعني شراء ديال لي زيموبل لي موبل كوربوريل ولا انكوربوريل. يعني ديك لي مارك مثلا لي بروفي لو فون دو كوميرس، يعني الاصل التجاري، اي حاجه اللي كتشرى بحال هكا كتكون ان موبل كوربوريل اولا انكوربوريل، سواء اللي كيشريها باش يبيعها اولا كيشريها باش
باش هذا يكريها، كتعتبر اكت دو كوميرس. ثاني حاجه لا لوكاسيون دو مeubles corporels ou incorporels en vue de leur sous-location، يعني الشراء ديال لي موبل كوربوريل او لا انكوربوريل باش يعاود فيهم الكراء. هنا واحد الحاجه بالنسبه لي كوميرسون، لي بيرسون اللي كتعتبر كوميرسون يمكن له انه مثلا يكري واحد لو موبل، يكري مثلا واحد لو فون دو كوميرس، يكري واحد الاصل تجاري، يعني يسترد المحل كما كنقولوا، يمكن له يكريه ويعاود فيه الكرا. هاد اعاده الكراء يعني هو واحد لاكت اللي هو ليغال بالنسبه لي كوميرسون، مسموح لهم انهم يكريو مثلا هما يكونوا كارين واحد الفون دو كوميرس مثلا ويعاودوا فيه الكرا. هذا اكت دو كوميرس كتعتبر بار ناتور. اما بالنسبه لي سيفيل يعني لي بيرسون اللي عاديين، الناس اللي عاديين ما يمكنلكش مثلا انت تكري دار تكريها باش تسكن فيها عاوتاني تعاود تكريها، هذه ما يمكنش. من بعد كاين l'achat d'immeubles en vue de les revendre en état ou après transformation، يعني l'achat d'immeubles les immeubles مثلا نبني العقار en général، l'achat d'immeubles en vue de les revendre سواء باش نبيعوهم، كنشريو العقار سواء باش نبيعوه هكاك en état يعني كما هو في الحاله ديالو، او لا après transformation، او لا من بعد مثلا ما نديروا له لاميناجمون ديكشي، يعني من بعد من مثلا كنشري واحد لابارتمون اللي هي كتكون خاويه ما فيها والو، كنديروا حنا كنديروا مثلا حنا كنفرشوها وكنديروا لها داكشي كندخلوا لها مثلا الماء والضوء هذاك الشيء وكنبيعوها، هذا كتعتبر اكت دو كوميرس. كاين لا ريشيرش اي ليكسبلوطاسيون دي مين اي دي كارير، يعني اي حاجه كتدخل في العمل في المناجم والمقالع، المناجم والمقالع يعني اللي كيستخرجوا منهم المعادن وداكشي. لاكتيفيتي اندستريال او ارتيزانال، يعني الانشطه الصناعيه والارتيزانال يعني اللي كتدخل في الصناعه التقليديه، الصناعات العاديه اللي كنعرفوا يعني لي زوزين، والارتيزانا يعني هي الصناعه التقليديه. كاين لو ترونسبور، يعني اي اكتيفيتي عندها علاقه بالو ترونسبور التنقل. كاين لي زاكتيفيتي دي بنك، لو كريدي اي لي ترانزاكسيون فينانسيير، يعني اي حاجه عندها علاقه بلو سيستيم بانكير، ديك لي زاكتيفيتي دي بنك و لي كريدي ومثلا ديك لو ترانسفير دارجون، هادشي كامل كتعتبر اكت دو كوميرس بار ناتور. من بعد كاين لي زوبيراسيون داسيورونس ابريم فيكس، يعني اي حاجه عندها علاقه بلاسيورونس. لاسيورونس يعني التامين مي ابريم فيكس، يعني التامين اللي كتكون كتخلص فيه كتكون كتخلص فيه كل شهر مثلا كتخلص واحد البريم داسيورونس فيكس، كل شهر مثلا كتخلص 4000 درهم، كل شهر 4000 درهم، هذه كتعتبر اكت دو كوميرس يعني بار ناتور. ما الا كنتي مثلا داخل في واحد لا ميتويل، لا ميتويل حتى هي اسيورونس بالحق، هي ابريم فاريابل، يعني كتكون كتخلص فيه داخل مع واحد المجموعه د الناس وكتخلص فيه واحد المبلغ معين، باش اذا شي واحد من هذوك الناس وقع له شي، اذا انت اولا شي واحد من هذوك الناس وقع له يعني شي مشكل، كتخلص عليه واحد لاسيورونس مي ابريم فاريابل، يعني كل مره شحال كتخلص، مره كتخلص 4000 درهم، مره تخلص 5000 درهم، كل مره وشحال. هذيك ماشي اكت دو كوميرس. كاينين لي زوبيراسيون داسيورونس ابريم فيكس صافي اللي كتخلص فيهم واحد الثمن محدد. ولا كاين لو كورتاج لا كوميسيون اي توت اوبيراسيون دونترميز، يعني ديك لي زوبيراسيون ديال الوساطه، اي حاجه عندها علاقه بالوساطه، يعني الوسيط التجاري هذوك اللي كيعملوا يعني البزنازه كما كنقولوا بالدارجه، يعني كيديروا الوساطه ما بين جوج الناس باش يشريو اولا يبيعوا شي حاجه. كاين لامبريموري ليديسيون كيلكو سوا لا فورم اي لو سيبور، يعني اي حاجه عندها علاقه بالامبريموري. الامبريموري يعني الطباعه، بحال هذوك المكتبات اللي كيكون عندهم ديك الطابعات كيطبعوا، اولا ديك الدور ديال النشر، دور النشر والتوزيع، يعني كيطبعوا لي زوفر وديك الشيء كيطبعوا كتوبه. من بعد كاين لي زاكت دو كوميرس بار فورم. لي زاكت دو كوميرس بار فورم يعني هما واحد لي زاكتيفيتي كوميرسيال بالحق غير من لا فورم ديالهم، يعني هما انشطه تجاريه غير بلا فورم.
الشكل ديالهم كيبان انه نشاط تجاري. بالحق الشخص اللي كيبراتيكي ديك لاك دو كوميرس يقدر يكون ماشي تاجر، يعني غير داكشي علاش قلنا له غير بارفورم، حيت الشخص اللي كيدير ديك لاك دو كوميرس يقدر ما يكونش تاجر. المهم اللي هنا قلنا quelle que soit la qualité de la personne qui les exécute، يعني كما كانت لا كاليتي ديال البيرسون اللي كيدير هاد لي زاكت بثلاثه، المهم كاين ثلاثه لي تيب ديالهم كتعتبروا اكت دو كوميرس، يعني سواء كان كوميرسون او لا ماشي كوميرسون. كاينه لي زوبيراسيون اللي عندهم لي كيفون كيون باغ اوبجي هذا لا لتر دو شانج، كاينه لي بيي ا اوردر، وكاينه لي سوسيتي كوميرسيال. لا لتر دو شانج كما كتعرفوا لا لتر دو شانج هي واحد لو موين دو بايمون، يعني وهي واحد الوسيله ديال الاداء ديال يعني باش كنخلصوا مي ا تيرم، يعني يعني مثلا كنعطيك واحد الورقه، بالحق هذيك الورقه ما كيكونش فيها الفلوس، بحال مثلا الشيك واحد موين دو بايمون افو، يعني كنعطيك الفلوس كتمشي تصرفهم من ديك الساعات. بالحق لتر دو شانج لا، كنعطيك انايا واحد لونغاجمون، واحد الورقه اللي كيكون فيها انني غادي نخلصك في واحد ليشيونس، يعني في واحد الوقت اللي غيجي اللي غيكون كيكون محدد يعني مسبقا، يعني انتينا غتبقى تسنى حتى لديك الوقت، عاد انا غنخلصك بديك هذا ديك لا لتر دو شانج، غنخلصك في الفلوس ديالك. الحق هاد لا لتر دو شانج يمكن لك انك تداول بها، يعني مثلا انتينا محتاج في الفلوس وهذيك لا لتر دو شانج باقي ما وصل الوقت ديالها، الوغ يمكن لك دير لا لوندوسمون. هاد لوبيراسيون ديال لوندوسمون يعني انك كتخلص بها شخص اخر، فهمتي؟ يعني في عوض ديك الشخص الاول ما يخلصك انتينا اللي كنتي مول هذيك لا لتر دو شانج، كيخلص الشخص الاخر اللي شريتي من عنده مثلا انتينا وخلص وعطيتيه لا لتر دو شانج ديالك. مهم هو ان موين دو بايمون، و الاغلبيه كيتخالط ما بينه وبين البيي ا اوردر. البيي ا اوردر عاوتاني حاجه اخرى، حتى هو ان موين دو بايمون، مي هدايا سي ان انغاجمون دو بايمون. يعني واحد الشخص كيسني لنا واحد لونغاجمون، يعني واحد الالتزام انه غادي يخلصنا واحد المونطون كيلكونك في واحد الوقت. يعني بحال مثلا البنك ملي كتعطي لشي شخص انه يسني لا واحد لونغاجمون انه غادي يخلص، ان هذاك الشخص غادي يخلصه في واحد الوقت محدد، يعني هو ان انغاجمون دو بايمون، يعني التزام للاداء كتلتزم انك غادي تخلص واحد المونطون في واحد الوقت محدد. الفرق هنايا بان لا لتر دو شانج كتستعمل في لي زوبيراسيون كوميرسيال، يعني كتستعمل في البيع والشراء، اما البي اوردر كيستعمل في لي زوبيراسيون فينانسيير، يعني في داكشي اللي عنده علاقه بلي بنك واللي عنده علاقه بلي ترانزاكسيون فينانسيير، يعني المبادلات الماليه. اخر فورم ديال لي زاكت دو كوميرس بار فورم هي لي سوسيتي كوميرسيال. لي سوسيتي كوميرسيال هما الانواع اللي شفنا في الفيديو اللي قبل ديال لي سوسيتي. اي سوسيتي اللي عندها اون فورم ريغلومونتي، يعني بحال مثلا لي سوسيتي دو بيرسون، لي سوسيتي دو كابيتال، لي سوسيتي ميكس، الانواع ديالهم كاملين كتعتبروا اي اكتيفيتي كيديروها كتعتبر اكت دو كوميرس بار فورم. علاش؟ حيت هادوك لي سوسيتي لا فورم ديالهم كوميرسيال، داكشي علاش لي زاكتيفيتي اللي غيديروا غيتعتبروا اكت دو كوميرس بار فورم. من بعد كاين la troisième forme ou la troisième catégorie des les actes de commerce, il y a les actes de commerce par accessoire. Par accessoire, je n'ai la définition d'ILM, ce sont des actes civils soumis aux règles de droit commercial dans la mesure où ils sont effectués par un commerçant pour le besoin de son activité commerciale. يعني هاد les actes de commerce par accessoire هما واحد les activités، واحد les actes، واحد الأنشطة سيفيل يعني مدنية، يعني اكت سيفيل، ماشي شراء ولا بيع اولا بحال هادوك لي زاكتيفيتي اللي قلنا كاينين في لارتيكل 6 و 7. لا، هادو ما سون دي زاكت سيفيل، يعني انشطه مدنيه. مثلا انا يا شخص مدني، يعني انا ان سيتويان، بحال مثلا لي زاكت سيفيل اللي غندير
مثلا انا غنشري واحد ليموبل بالحق باش غنسكن فيه. هذا اكت سيفيل. اكت سيفيل ما كتعتبرش بيعوش، ما كتعتبرش اكت كوميرسيال، حيت انا شريت هذاك ليموبل باش نسكن فيه، ماشي باش نبيعو ولا نشريه. دونك هاد لي زاكت علاش كيتعتبروا اكت، واخا هما اكت سيفيل كتعتبروا اكت كوميرسيال؟ علاش؟ حيت البيرسون اللي كيديرهم هو ان كوميرسون. يعني كيكون عندنا واحد التاجر كيدير دي زاكتيفيتي، دي زاكت اللي هما سيفيل يعني مدنيين، كيمارس دي زاكتيفيتي سيفيل pour le besoin de son activité commerciale. يعني اللي هاد لي زاكت سيفيل بالحق كيكونوا كيخدموا لاكتيفيتي كوميرسيال ديالو، بحال مثلا l'achat d'outillage par un commerçant est un acte de commerce sauf à prouver que cet achat est un but strictement personnel. بحال دابا مثلا l'achat d'outillage، مثلا الكوميرسون يشري واحد الادوات ديال مثلا ديال البيرو، ماتيريال اوتياج. لما هاد لاشا ديال لوتياج كتعتبر اكت سيفيل، ما هي اكت دو كوميرس باغ اكسيسوار، لحقاش دارا ان كوميرسون. مي الا كانت عندها ان بوت ستريكتومون بيرسونيل، يعني هو شرا ديك لوتياج باش يستعملهم هو، ديك الساعات ما كيبقاوش تعتبروا اكت دو كوميرس باغ اكسيسوار، ديك الساعات كيوليو اكت سيفيل عاديين. المهم لوبجي او الهدف او المقصد من ديك لاكت دو كوميرس هو اللي كيحدد واش هاد لاكت دو كوميرس، واش هاد لاكت اصلا كوميرسيال او لا اكت سيفيل. يعني الهدف من لاكت هو اللي كيحدد النوعيه ديالو. الا درنا لاكت باش نبيعو ونشريو ونحققوا ارباح، هذا كتعتبر اكت كوميرسيال. الا درنا واحد لاكتيفيتي غير باش يعني pour des besoins strictement personnels، ديك الساعات كتعتبر اكت سيفيل عادي. اخر نوع اللي هو les actes de commerce mixtes. Les actes de commerce mixtes, ce sont des actes juridiques qui sont commerciaux pour l'une des parties et civils pour l'autre. يعني هما des actes juridiques، يعني أنشطة قانونية اللي كيكون فيها جوج لي بارتي. طبعا أي اكتيفيتي كيكون في أي أكت كيكون فيها جوج لي بارتي. المهم l'une des parties est civile، يعني واحد شخص، الطرف الأول مدني والطرف الآخر ان كوميرسيال. مثلا واحد الكوميرسون كيبيع لواحد الشخص عادي، يعني عادي كيبيع له مثلا واحد الدار. بالنسبه للكوميرسون هذاك اكت دو كوميرس ياك، بالنسبه لداك الشخص الاخر كتعتبر اكت سيفيل عادي، حيت هو شرا ديك لا ميزون مثلا باش يسكن فيه. ودابا وصلنا بهاد الاكت هدايا، وصلنا للاخر ديال لا فيديو. كنتمنى تكون ليكسبليكاسيون عجبتكم، وكنتمنى ديروا ابوني لاشين وجيم وتبارطاجيو يعني الفيديو بيناتكم، وتشجعونا طبعا باش نستمر في هذه القناه، ونحط لكم عاوتاني يعني فيديوهات اللي عندهم علاقه بدي موديول اخرين. غادي نكمل ان شاء الله هاد لو موديل هذا ديال الدغوا كوميرسيال، من بعد غادي ندوز ان شاء الله ليكونومي مونيتير و دوطخ موديول ديال اس 4.